Les amis, السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Content de vous retrouver aujourd'hui. أبا فرحان راح نتلاقى بكم اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم عندي séance تاع dos، راني في طريق رايح la salle تاع sport. Donc راح نوريكم اربع تمارين اللي تقدروا تعالجوا بها نقاط الضعف في الظهر تاعكم وتحصلوا على ظهر ضخم. التمارين اللي راح نوريها لكم تركزوا فيها على الخدمة وما تركزوش على la charge. استعملوا la charge اللي تقدروا تكملوا بها التمارين وتحصلوا على شده كبيرة اللي بها تطوروا عضلات الظهر تاعكم. Allez، انا في طريق رايح la salle، donc نتلاقاو في la salle تاع sport. Allez، c'est parti. وما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو la vidéo مع اصحابكم باش يستفادوا الكل، وتابوني في la chaîne bien sûr، هكا باش تعطوني la force. Allez، c'est parti، séance dos، نتلاقاو، à tout de suite.